سلام الاخوان، سلام الاخوات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة لهاد المانطا، هاد المانطا غليظة ومحفره، العبار ديالها 22 على 42. بالنسبة لثمن الجملة دايرة 180 درهم ثمن الجملة. الوزن ديالها 2.5 كيلو، 2.5 كيلو الوزن ديالها، والعبار 22 على 42. ثمن الجملة 180 درهم. حنا كاينين في مراكش، نديرو التوصيل في المغرب كله ابتداء من 10 البياسات. ال colis تيكون فيه 10 تاع المانطات. ثمن تاع التوصيل راه دايرة 50 درهم، 50 درهم ثمن التوصيل. بالنسبة لرقم الواتساب 06 09 26 07 52. حنا كاينين في مراكش، نديرو التوصيل في المغرب كله. تنصيفط السلعة بزاف لمدن الشمال: طنجة، تطوان، الناظور، الحسيمة، العرايش، الشاون، وزان، مارتيل، الفنيدق، العرايش. اللي خصاتو شي حاجة مرحبا. ثمن الجملة 180 درهم، الوزن ديالها راه 2.5 كيلو، الوزن ديالها راه 2.5 كيلو. ثمن الجملة 180 درهم ابتداء من 10 البياسات. ثمن التوصيل راه 50 درهم. فيما كنتي تتشد سلعتك عاد خلص، الدفع عند الاستلام. الله يسر الجميع.